1850 كيلومتر من الشواطئ الجميلة والرمال الذهبية يستمتع بهم 6 مليون ليبي وشوية من الأجانب. فيهم 3 مليون عايشين هنا. في يونيو 2019 أعلن المجلس البلدي طرابلس أن الشواطئ هذه غير صالحة للسباحة ولا للصيد. لكن احنا شندرنا؟ في العالم الثاني لو كانوا مكاننا شن حيديروا؟ هو صح الحل مش في يدنا، في يد الدولة، بس بسلبيتنا المشكلة حتقعد والحل مش حيجينا.